السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين؟ يا رب تكونوا بخير. قبل ما نبدأ الفيديو بتاع النهارده متنساش لو عجبك الفيديو ده تنزل تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة وشير، وقربنا نوصل ل 1500 مشترك بإذن الله. هنتكلم في الفيديو بتاع النهارده عن ازاي اخلي عصافير تبيض كتير وتنتج كتير بقى. يعني الحاجات الأساسية هي اللي انت تخلي الذكر هو اللي يختار النتاية. زي ما انتم شايفين انا حاطط هنا العصافير بتاعتي في مطار، دول شبابات لسه. نخلي العصافير بتاعتي بصوا، يعني الاقي مثلا ذكر بياكل النتاية زي كده اهو، مش عارف هيبان ولا لا. ذكر بياكل النتاية في المطار، فدول اخدهم افصلهم عن بعض، اخدهم قصدي اشيلهم من المطار واحطهم في قفص لوحدهم، وباذن الله هيبيضوا انتاج كويس جدا جدا. اهم حاجه رقم 2 اللي انت ما تجوزش اخوات لبعض، لان ممكن يطلع عندهم اعاقه، والاعاقه لو جوزت يعني اخ لاخته دي ممكن يطلع عندهم اعاقه، فانت تاخد ذكر من جوز والنتاية من جوز تاني وتجوزهم لبعض. وتالت حاجه معانا اللي هي تكون القفص مناسب، يكون القفص مناسب للجوازة بتاعتهم. يعني ما تجيبش قفص صغير مثلا قد كده يعني مثلا ما تجيبش قفص صغير قد كده، مثلا كده 35 سنتي وارتفاع 40 سنتي او ارتفاع 30 سنتي وتقولي دوت ينفع للتزاوج. لا، يعني مثلا حاول تجيب كل ما تجيب قفص اكبر، كل ما تجيب قفص اكبر يبقى الانتاج بتاعك هيطلع كويس جدا، وهيطلع مفيش يعني مثلا النتاية بيضت 7 بيضات، النتاية تعرف تهتم بيهم. ورابع معانا حاجة اللي هي البياضة، كل ما تكبر حجم البياضة، دي البياضة بتاعتي، دي بياضة انجليزي بستخدمها للاسترالي، كل ما تكبر حجم البياضة الانتاج يطلع فيها اكتر. يعني مثلا طلع ما شاء الله يعني 7 زغاليل، النتاية الزغاليل كلها ما تدوس على بعض، فالزغاليل كلهم يطلعوا معاك. انا قبل كده طلع عندي 7 زغاليل في البياضة الصغيرة الشعبية الصغيرة دي، فمات منهم تقريبا 5 وفضل 2 او مات منهم 4 وفضل 3 مش فاكر. فانا بستنصح او بخلي الناس اللي مشتركه عندي في القناه تيجي من البياضه ديت مش غاليه. التانية انا بشتريها من المحلات ب15 جنيه، ودي اشتريتها ب25 جنيه، يعني فرق 10 جنيه يديك 3 زغاليل زياده او 4 زغاليل. اهي شكلها ليها باب من فوق اهي، وليها باب من على الجنب اهو. انا بردك مخرمه الاخرام هنا اهو، ده للتهوية الإخرام دي. خامس حاجة معانا إن أنت تهتم بالتغذية، يعني مرتين خضار في الأسبوع، ومرة فاكهة، ومرة بيض بالمقسمات، ده للجواز اللي ما عندهاش زغاليل ولا أي حاجة. ومرتين خضار ومرة فاكهة ومرة بيض مسلوق، ومرة غلة، أو مرة شوف أنت عندك ذرة، غلة، حلبة، سنبتة، أي حاجة من دول تنفع معاهم. وإذا بقى أنت عندك عصافير عندها زغاليل، فأنت تهتم بأكتر بالتغذية، يعني مثلا تهتم بالتغذية أكتر، تحط مرتين بيض مسلوق في الأسبوع، وتهتم بالتغذية ما تخليهمش يجوعوا خالص، تفضل مخلينهم الأكل باستمرار. اوعى تشيل منهم الأكل ولا تقول هجوعهم والكلام ده، لأ، لأن ممكن الزغاليل عندك تموت. يعني أنا مرة حصلت معايا، أنا مرة يعني كنت في مشوار، كنت هطلع عصافير اكل وكنت في مشوار، جيت اليوم ده بالليل، جيت يعني مثلا النهارده وبكره جيت بالليل، كسلت اطلع احط لهم اكل او اخش الغرفه احط لهم اكل. لحقت تالت يوم لقيت في زغاليل ميته متوفيه، وفي اللي انا لحقته بالتاكيل اليدوي والكلام ده. فما تنساش ان انت تسيب لهم الاكل باستمرار وكل حاجه، وتسيب الذكر ياخد النتاية براحتهم، ويكون مساحه القفص كبيره، والاكل ومساك السيبيا والمسقه بتاعتهم موجودين في القفص على طول. واذا كمان عندك خلطه تحديق، عندك بيملحوا من بعض التحديق والكلام ده، فانت هتحط لهم خلطه تحديق، ممكن تحط لهم في البياضه او ممكن تحط لهم في اكاله جوه القفص، عشان برضه خلطه التحديق دي مهمه. ولو مش عارفين خلطه التحديق بتتصنع من ايه، فموجود الفيديو عاملينه في القناه. واهم حاجه تكون الوقافه بتاعتهم خشب،
تكون الوقفه بتاعتك خشب، ما تجيبش اللي هي بلاستيك. انا كان عندي بلاستيك وركنتها خالص، ما بقتش استخدمها الا بقى لو انت عندك تحط الزغاليل كده. ولو انت حاطط مرجيحه زي اللي هي انا حاططها فوق دي، يعني مش عارف باينه ولا لا، دي دول زغاليل فلسه مش هيشتغلوا هنا، فانا ممكن هنا احط لهم مرجحه عادي يلعبوا براحتهم، ممكن احط لهم سلم والكلام ده. فلو انت عايز تشغل في قفص، تجيب قفص لوحده كده وتحط له قفص خشب، ما تحطلوش البلاستيك. وحاجه تانية معانا اللي انت ما تحطوش القفص على الارض او تحطه على حاجه، لازم تعلقه زي ما انتم شايفين كده. اقول لي القفص عندي كلها متعلقه، ومتعلقه بارتفاع مثلا متر من الارض. وهنتكلم معانا كمان لو انت عندك قطط، عندك اي زواحف، عندك اي حاجه، حاول تخرجهم من غرفه التربيه او تبعدهم عن الطير اللي عندك، لان دي بتخلي الطير اللي عندك ما يشتغلش. ولازم اهم حاجه الهدوء، وانت تشغل لهم لو انت حاططهم مثلا في الشقه جوه تشغل لهم النور 12 ساعه، وتقفل لهم النور 12 ساعه، لان او ممكن لو انت حاططهم في بلكونه تسيبهم ال 12 ساعه شغالين 12 ساعة قدام الشمس وكده، بس مش الشمس مباشر عليهم. وبالليل ال 12 ساعة التانيين تخلي لهم الإضاءة ضعيفة جدا، يعني أصغر لمبة ليد عندك أنا بحط لهم لمبة ليد صغيرة قد كده، مش عارف 40 واط أو 20 واط، بعلقها لهم بالغرفة كلها تنور لهم، حتى الشل لو عندهم الزغاليل ما تموتش، إن هي تعرف تأكلهم بالليل. ومعانا كمان اللي انت تبعدهم عن الاطفال، يعني مثلا ما تقعدش تسعى كل شويه البياضه، يعني عندك مثلا اخوك الصغير بيقعد كل شويه يقعد يلعب في القفص كده، يعني زي ما انتم عارفين الاطفال الصغيره بتحب العصافير وكده، ويقعدوا يلعبوا معاهم ويفتحوا لهم الباب والكلام ده، فدوت برضه غلط كبير جدا، وممكن كمان العصافير اللي عندك ما تشتغلش. ولو انت هتنقل من مكان لمكان، لو مثلا انت انا هنا اهو جيت ابيع العصافير بتاعتي لواحد تاني، فهو لو عايز يشغلهم يقفل لهم باب القفص على البياضه، يعني مثلا يركب البياضه كده في البتاع، يركب البياضه في القفص كده، ويقفل باب القفص اللي بتاع البياضه، هيخلي النتايه والذكر مع النتايه ياخدوا على بعض في المكان ده. وبعد كده اول لما يلاقي النتايه تقف على المكسم بتاع البياضه يروح فاتح لهم البياضه، هيلاقيهم باضوا ان شاء الله. انا التجربه دي جربتها عندي ولقيت النتايه باضت، وباضت الزغاليل ما شاء الله كتير. جربتها مع النتايه دي الواسمنج دي، مش عارف باينه ولا لا، الواسمنج والذكر البلاك اي. وبرضك تهتم بالتغذية متنساش. ولو انت في الصيف، انا بحط صيف وشتاء خلطة بذور واحدة، كيلو بالكم، نص جنيبة، نص فلاري لكل الطيور اللي عندي، او مثلا 2 كيلو بالكم، كيلو جنيبة، كيلو فلاري، واخدهم كلهم مع بعض وبقدم لهم منهم صيف وشتاء. ودي تعمل بخضروات خس والجرجير والكلام ده كله. وافضل محفز ليهم الطيور الزينة الاضطراري الجرجير والفلفل الاخضر ده. لو انت عايز تشتغل وعندك البيت بيطلع فاضي، ممكن تحط لهم فلفل حراق، وتحط لهم كمان الجرجير. الحاجات دي مفيدة جدا وبتخليهم ينتجوا بسرعة ويبيضوا بسرعة، فكل الحاجات دي بتساعد على زيادة عدد البيض والإنتاج بتاعك. اما بقى لو انت حاطط لهم في قفص وبياضة حاجات صغيرة كده، فممكن يطلعوا معاك إنتاج قليل جدا، ممكن يطلعوا معاك فرخين مش أكتر من كده. اما لو عملت كل الحاجات اللي أنا قلت لك عليها دي، فهم هينتجوا إنتاج كتير جدا. زي ما انتم شايفين كده، بصوا العصافير بتأكل بعض اهو. فانا نقلت دول هنا عشان المطار التاني ما كانش ينفع، مطار كان قفص عادي عشان كان فيه ما شاء الله عصافير كتير. فانا حاولت لما بعت الكوكتيل نقلت نصهم هنا في المطار دوت او القفص ده، عشان برضك ما فيش حاجه تعور حاجه. وبرضك انا لقيت حاجات منتوف فريشها ومنتوف ديلها من المطار، لانهم كلهم بيقعدوا يضربوا في بعض. وبرضك اهم حاجه ما تنساش تحط لهم الوقفه الخشب، لان ممكن الذكر وهو بيجي يكسر على النتايه في الوقفه البلاستيك، المكسم دوت يقع او يتكسر والبيت بتاعك كله يطلع فاضي.
وتحط لهم اكلات، وما تنساش مسكت السيبيا والنسقه بتاعتهم. وكده نكون خلصنا معانا الفيديو بتاع النهارده. ما تنساش لو استفدت منه بجد تعمل لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وشير الفيديو دوت على قد ما تقدر عشان الناس كتير تستفاد منه. وانا الناس اللي بتعمل لي ديسلايك على الفيديوهات، لو الفيديو مش عاجبك ديسلايك بيعمل لنا ضرر في القناه عندي. لو انت ما اتفرجتش على الفيديو، لو هو مش عاجبك اعمل ديسلايك بعد لما انت تتفرج على الفيديو. يعني ما تتفرجش على الفيديو تفتح كده الفيديو على طول وتدير ديسلايك وتخرج. يعني الفيديو ما عجبكش بيجي ضرر عليا انا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام.